أعوذ بالله पढ़िए। بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس ونفس وما سواها فعلمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها सीन पे सीटी की आवाज़ आती है दस्साहा وقد خاب من دساها كذب الثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. आप सुनो بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والسماء حانها حانها गले के सबसे निचले हिस्से से ونفس وما سواها وقال لهم رسول الله فكذبوه فعقروها ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها غيره